اهلا وسهلا فيكم من جديد متابعين مطبخ زينة بوصفة جديدة من المطبخ العربي اللي هي كبة الرز. حابين تعرفوا كيف الطريقة؟ تابعوني. هلا لنعمل الكبة او كبة الرز لازمنا 3 مراحل. اول مرحلة بنقلي اللحمة مع البصل مع الجوز بمعلقة زبدة نباتية او زيت نباتي او زيت زيتون حتى مع رشة الملح ورشة البهار. الخطوة الثانية يعني بنعمل حشوة كبة طبيعية. هلا الخطوة الثانية بنسلق الرز وبنسلق البطاطا وبنهرسها بهي الشكل وبعدين بنعجنهم مع بعض. الخطوة الثالثة اللي هي نحن لازم تتكون عنا عجينة ما بين الرز والبطاطا ونكورها ونحط فيها الحشوة اللي عملناها بالأول وبنقليها وبتكون وصفتنا جاهزة. هلأ رح نبلش أول خطوة بسلق الرز والبطاطا وخلينا نشوف كيف بيصيروا. هاد شكل الرز بعد ما سلقناه، طبعا ما بنسلقه بشكل انه يكون مفلفل. الرز اذا شايفين شوي ملزق ببعضه وهذا هو المطلوب لحتى ينعجن معي بطريقة اسهل. الخطوة الثانية انا قليت اللحمة مع البصلة والبهارات مثل ما حكينا اللي هو بهار 7 بهارات مع الملح وراح اضيف عليها الجوز. هلا لحمتنا صارت جاهزة اللي هي الحشوة. حاليا حنعمل الخطوة اللي بعدها اللي هي رح نضيف الرز المسلوق مع البطاطا المسلوقة ورح نعجنهم سوا. وهلا بعد ما عجنت البطاطا المسلوقه مع الرز المسلوق تشكلت عندي هاي العجينه اللي انا هلا بدي كورها واعملها طابه لحتى احشيها. شوفوا كيف قوامها قوام عجينه الكبه النظاميه. أعزائي صارت عجينتي جاهزة اللي هي مثل ما قلنا الرز المسلوق مع البطاطا المسلوقة. واليوم أنا جايبت لكم قوالب حلوة تغيير شكل موديلات حلوة لحتى نشكل الكبة ونحشيها اللي هو هاد وهاد. رح فرجيكم هلأ طريقة العمل فيهم. طريقة العمل هي أنا شكلت كرة من العجين رح أفتحها، رح أغط إيدي بمي حتى تفتح معي بشكل صح. دايما إيدي الثانية عم تضغط كرمال ما تفرط عجينتنا. رح كرر العملية وارجع احشيها مرة تانية وراح سكرها. طبعا تسكيرها شوي صعب بس معلش هي كبة الرز هيك بتكون. رح استعمل هذا القالب. هلا رح فرجيكم كيف طريقة عمله. رح حاول افوت كرة الرز واضغطها منيح لحتى حاول ننظف هيك الاطراف. كتير شغلة دقيق بس بنفس الوقت كتير ممتع. هلا بنحاول نضغطها. طلعت عندي قطعة كبة كتير حلوة وكتير بتشهي. وهلا الطريقة اللي بنكمل العجينة كلها لتخلص معنا الكمية وبعدين بنروح لنقلي هدول الكرات بزيت نباتي. هلا رح سويها يكون لونها مايل للزهر وفعلا رح تطلع زهر او ذهبية كاشفة لانه هي الرز لونه ابيض. فشوفوا كيف عم بيتغير اللون، حتكون براوني. كباياتنا صاروا جاهزين وعم يقرشوا بياخدوا العقل. رح صور لكم المقطع العرضي. رح افتح وحده بس بالاول رح زينهم بهذا الشبت اللي انا بحس كثير بلبق لهي الاكله. طبعا فيكم تقدموهم مع لبن او سلطه او حتى اذا عندكم اكله لبنيه. فهي اكله كثير طيبه وكثير سهله التحضير وسريعه بس لتاخذوا عليها كيف طريقه شغلها تصير عليكم سهله. ما تستصعبوها، مو انه يعني رز هي صعبه، هي ابدا ما هي صعبه. رح افتح لكم وحده فرجيكم كيف كتير طيبة وكتير كريسبي. يعني ما بعرف اذا عم تسمعوا الصوت او مبين عليكم عم تهرش هرش. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة وبشوفكم بوصفات جديدة من مطبخ زينة. واذا حبيتوا وصفاتي بليز اعملوا سبسكرايب للقناة وفعلوا زر الجرس.